الحماس مليون. أهلين دحوم، شو أخبارك؟ إيش حاب تقول فلوج؟ أول شيء يا فلوج أنا يصط على جنب. الله صوت خلوه على جنب ما تدخل فيها. الله يحييكم يا العالم. شكرا الله يسعدك. باقي على النهاية 23 يوم، نورونا الله يحفظك. حافظ والله ما شاء الله. انا توني ادري انه باقي 23 يوم. والله باقي 23 يوم. والله 23 يوم وبنفقدكم كلكم. من غير شر يعني، ان شاء الله السنه الجايه نشوفكم باذن الله. يا هلا يا هلا. ايش قاعد يصير؟ وش يقول؟ جالس اهرب من المحادثة. الله مكان هبل. تلبسي يا حلوة. فوصلنا أول ناس إنكس واللي أنا جاي عشانهم، فجدا متوترة وحاليا ودي أهرب يعني، فهمتوا؟ أوه ماي جاد، شوفوا حرفيا أنا أول واحدة باللاين. فلوق تابع الفلوق كويس ونتابع دقيقة 5 ثانية 13 في بس لكم شكرا انكم جيتوا والله يوفقكم يا رب. يعطيك العافية. أهلين إبراهيم، كيف حالك؟ الحمد لله، كيف حالكم؟ إيش حاب تقول فلوج؟ نورتونا اليوم بوث لينكس وإن شاء الله تجونا دائما. شكرا. يلا صورة. باقي أنا. ما شاء الله. ايوه مبدع. سويتيها؟ لا ايوه صادق. حلوة. والله يا هلا والله. شو اخبارك؟ الحمد لله بخير، الله يسعدك. انت على السلامة. الله يسلمك. والله نورتي. ايش لحقنا عليك عاد. يلا صورة خير. لا ابدا والله. ايوه ممكن صورة. لا شغال. السلام عليكم. لين منور اقسم بالله. ترجيب القصيم. لين من القصيم. والله منورين ان شاء الله. الله يسعدكم. نورت ابو المكان. المفروض هذا متعوب عليه، ها تحطوا لايك اشتراك من الخير. يعطيكم العافيه. تبقى يا اخوان. شو اخبارك ياسر؟ اهلا الحمد لله، كيف حالك؟ طيب ايش حاب تقول فلوج؟ فلوج يا جماعه الخير، الله يسعدكم ويوفقكم يا رب، ويسعد اللي قاعد تصور قاعد يتعب عشانكم. شكرا.